السلام عليكم شباب. فحل ما يعطي نفسه حيل وضخم، تفريخ البطل حيدر مراد. تحياتنا لك ابو كاظم. ما شاء الله. هيرمان كوستر فوق وجوه، 100% تفريخ هيرمان كوستر. طبعا نبذة عن حيدر مراد، اختصاص هيرمان كوستر وبلوك، يعني من الناس اللي يفتهمون حيل بالخطوط وحيل بالتركيبات، مو مجاملة، لا حقيقة هاي تقال. 2018 تفريخ حيدر مراد. الأب من خطوط هذا ابن البولت، مطبوق على بت الدي باور. وهنا الأماية بت العملاق 700، 700 طبعا يم حيدر مراد، أخو الأمبسيدور ابن الدي باور. هنا الدي باور طابقية على أخت نتاليا. خامس ناشيونال ايس دايف. الدي باور 700 طابقية على 128، هاي يصير حفيدة التيجان، يعني التيجان 700 ابن الدي باور 700، طبعا احفاده باوروبا ابطال، بنات احفاده ابطال، وانتج كوم ابطال هنا بالعراق بالذات. والامايه من حمام هم خط الدي باور والبولت. بسم الله ما شاء الله. هيرمان كوستر 100% تفريخ البطل حيدر مراد. ما شاء الله فحل كلش خشن. تحياتي.